بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا بيكم في فيديو جديد في قناتنا قناة الاهلاوي المحايد. ان شاء الله النهارده بنحب نشكر كل الجهاز الفني للنادي الاهلي فرد فرد، قيادة السيد عبد الحفيظ وكولر على ماتش امبارح، ونشكر اللعيبه لعيب سواء اللي شارك او اللي ما شاركش. وعايزين نتكلم بس عن حاجه بسيطه. في ناس طلعت قللت من انجاز النادي الاهلي امبارح، وان النادي الاهلي فاز على فرقه بطل القاره بتاعتها 3-0. طبعا ناس زملكاويه، ومع ان الزمالك خسران من الاهلي 3-0 برضه وبيراميدز 3-0 والسنه اللي فاتت 5. فما تقللش من انجاز حد، لان مش من حقك اولا، لان النادي الاهلي نادي كبير وغلب بطل قاره في كاس عالم للانديه انت نفسك تروح. العجيب ان في ناس من النادي الاهلي طلعت قللت من الانجاز، لاعيبه قدام في النادي طبعا كل ده احنا عارفينه بسبب ايه. مش غريب على الزملكاويه ان هم يقللوا من انجاز النادي الاهلي، لان ده طبيعه فيهم، مش هتروح منهم بعيد. لكن الغريب اللعيبة الأهلي القديمة اللي طلعت وقللت من الإنجاز عشان البهوات ما بيشتغلوش في النادي. هو كل واحد لعب في النادي خد معاه بطولة، اللي بيعدي من قدام بوابة النادي الأهلي بياخد بطولة. وكل واحد لعب في النادي وخد معاه بطولة ولا اتنين، لازم لما يطلع على المعاش زي ما بنقول أو يعتزل لازم يشتغل في النادي عيب. انتوا لعبتوا في النادي الأهلي، والنادي الأهلي نادي كبير، عيب لما تطلعوا تقللوا من الإنجاز بتاعه. تاني حاجة هنتكلم عنها عن المسرحية اللي بتحصل في نادي الزمالك، وفريرة مشى وجه أسامة نبيه، ربع ساعة وفريرة رجع. هو كان جاي في ايه وسافرت في ايه؟ هو دي كانت مسرحية عشان تمشوا الاتنين المساعدين الأجانب ببلاش، ولا عشان أسامة نبيه مش قد المسؤولية، ولا هو أسامة مش متحمل المسؤولية فجاب فريرة خاف من الدوري تقيل السنة دي، ولا الموضوع موضوع شرط جزائي والزمالك مش قادر يدفع؟ عرفونا يا جماعة اللي بيحصل في نادي الزمالك. نادي الزمالك نادي كبير مش مستحمل اللي بيحصل ده. وبيان جمهور نادي الزمالك النهارده ما شاء الله عليه بيان محترم، ويطالب فيه رموز النادي ان هم يخلي بالهم من النادي وينجدوا النادي من رئيس النادي اللي واخدها تكية هو والرهط بتاعه اللي هم اولاده فحرام عليكم نادي الزمالك، اتقوا الله في نادي الزمالك. نادي الزمالك نادي كبير، ومهما الكورة في مصر طلعت ولا نزلت الكورة اهلي وزمالك، ولاعيبة مصر هم لعيبة الاهلي والزمالك. فنتمنى ان نادي الزمالك يعدي من الازمة دي على خير، وان شاء الله نشوفكم فيديو جديد على قناتكم قناة الاهلاوي المحايد.